السلام عليكم، صبحكم الله بالخير، يعطيكم العافية. اليوم بيكون شوي فيديو مختلف. ناس وايد قاعد يتكلمون يقولون سنغافورة انها غالية حيل، وهذا هو يمكن السبب الرئيسي اللي يخلينا اصلا ان ما نروح لها. هل نقدر نصرف قليل فيها؟ فالناس مختلفة، في ناس يحبون يسافرون سفر اقتصادي، فخلنا نشوف هل نقدر نسوي هذا الشيء في سنغافورة ولا لا. فجاهزين للتحدي؟ يلا. Good morning. Good morning, Tony. Good morning. Today there is no car. We will not go with the car. Oh, why? The car is there. No. Today we are economy and we don't have to spend too much. So we will show the people that we will go with the metro. Okay. Okay? Okay. Sure. حلو مطيع. So Tony, is it far? Our station? Maybe about 3 minutes walk. 3 minutes. Yes. أفضل شيء تسويه لما تسكن هنا في سنغافورة إنك تسكن بجانب محطة مترو علشان تطلع وتمشي على طول. نظرة سنغافورة بالمستقبل إنه يكون عندهم محطة تقريبا كل 400 متر، وهذه هي محطة صايرة تحت. يلا. طبعا عندك خيارات وايد، تقدر تاخذ مثلا على حسب إقامتك هني. أنا أخذ الحين بس طريق واحد، تطلع أغلى لكن بس طريق واحد، فإذا كنت تقعد هني أيام زيادة تقدر تاخذ في كروت تعبيها وتكون حتى عليك أرخص. سنغافورة بلد مختلط، في يعني ناس من جميع العراق، يعني مثل الماليزيين، الهنود والصينيين، وبعد في أشياء وايد. أنا حالياً موجود بأحد أهم الأحياء اللي موجودة في سنغافورة، اللي هو الحي الهندي، ليتل إنديا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أشهر الأشياء المشهورين فيها سنغافورة هني اللي هي الأكل، أكل الشوارع، الستريت فود. فهذا المكان اسمه تكة سنتر، موجود هني. في أقسام حلال وفي أقسام تكون يعني مو حلال، فهني في قسمين. طبعا هذه نصحني فيها تونتينج اللي هي يسمونها الانديان روجاك. تيجي كذي داخلها بيض، داخلها بطاطا، داخلها أي شيء، وتكون يعني مغلفة بالطحين. فهذه الحين داخلها بيض، خلينا نحطها هني معاها صوص اللي هو الكاري، فنغمسها. Is it hot? Spicy? Spicy. مو حرة حيل، خفيف. حلوة، ما هي ثقيلة، حلو انك تبدأ فيها يومك. حلوة، اللي يحب ياكل الهندي راح يستانس عليها وايد. صار لنا من زمان هنا قاعدين، شو رايكم نغير الثيم ونغير المنطقة كاملة؟ نشيل الهند، ايش رايكم؟ يلا. شوف احنا الحين وين؟ شوف تغيرنا من مكان إلى مكان، من ليتل إنديا إلى كامبونغلام اللي هو شارع العرب، أو مو شارع العرب، اللي هو المكان الإسلامي اللي موجود فيه شارع العرب. وتشوفون وراي مسجد السلطان. شارع العرب لازم في مصريين طبعا. اكيد. ام الدنيا، الدنيا الناس بكل مكان. الدنيا. ماس حبيبي. ايجيبت نمبر 1. اكيد. مسجد السلطان انبنى تقريبا ايام العشرينات على ايدي الماليزيين لما هاجروا هني، لانهم كانوا هني حتى ما عندهم فلوس، فكانوا يبيعون بطول الماي علشان بس انهم يكونون فلوس ويسوون هذا المسجد. فعلشان كذي تخليدا لذكراهم تشوفون القبه معاي من فوق في عليها سير لونه اسود، نفس الموجود هني على بطل الماي، تخليد لذكراهم لانهم باعوا البطوله هذه بس علشان يبدون المسجد. هني طبعا ما راح تحتار المطاعم العربيه والتركيه وكل شيء موجود. شوف الحين هذا مطعم تركي هني موجود، فمرات مطعم تركي 100. كيف حالك؟ طيب ان شاء الله. الله يخليك حبيبي. عليكم السلام. من تركيا ها؟ اي نعم. حبيبي من وين؟ اسكندران. الله يعطيك العافيه حبيبي. الله يخليك. الله يسلمك. انا اكثر. الكرك هنا عندهم كرك هندي شيء عجيب اصلي. اول شيء يحط الشاي، يضيف عليه ماي خفيف، بعدها يضيف حليب الكرنيشن، حطها. ايوه
سلام. You are professional, ها؟ اوكي. ايوه. عاش. هذه من الاشياء الغريبه اللي موجوده هنا بسنغافوره، ان المطر يطق فجاه عليك ويروح فجاه وينشف فجاه. فشوف الحين المطر صار قوي، بس انا ان شاء الله متاكد انه بعد شوي راح يخف ويروح. نجرب الكرك مالهم. اوه يجيب الراس، كرك يجيب الراس. And this one goes very well with the curry puff. This one. اوكي. Should be with this one, huh? Yeah, so this is like a snack. Yes. Snack. نجرب البطاط مالهم هذا. نفس السمبوسة كذي داخلها بطاط. شوف كاري، طعم الكاري شوية سبايسي. اللي يحبون التصوير، اشهر مكان للتصوير هني اللي هو اسمه حاجي لين. محلات كذي صغيرة تم بنائها من قبل الحرب العالمية الأولى. شوف الوان المحلات بس شلون تفتح النفس، كل واحد له لون خاص فيه. عندهم هني كوفي شوب، تصور نفسك سيلفي ويحطوا لك اياها على القهوه، فخلنا اصور نفسي سيلفي مع الكاميرا مالتي. وصلت قهوتي، شوف شلون شكلي، بس شكلي طالع مو غلط، عيوني كذي مبطله مع الكاميرا مالتي. طبعا ليش اسمه حاجي لين؟ لان قبل منظمين الحج في سنغافوره كانت محلاتهم واماكنهم موجوده في هذا المكان، فراح الاسم على اسم الحج فسموه حاجي لين. يا اخي والله الموضوع يونس، يعني كل شوي كذي نغير مكان تحس انك مسافر بلد ثاني. شنو رايكم نغير بعد زياده؟ يلا. والحين بالقسم الصيني، انتم متخيلين التنوع الموجود هني؟ يعني كانك قاعد تسافر من بلد الى بلد. يعني اليوم كاننا رحنا الى يعني بعض الدول الاسلاميه، رحنا للهند والحين موجودين هني بالصين، فالصراحه تنوع مو طبيعي موجود. طبعا انا حاليا بالحي الصيني اللي الناس ما يسمونه تشاينا تاون، وهو ازحم مكان دخلته لحد الحين من اول ما جيت سنغافوره. Tun Ting, it's your hometown, Chinatown, huh? Yes, welcome to Chinatown. When I was a small boy, I used to live around here. So this is more or less like my hometown. And in Chinese, we wish each other in Chinese New Year, 恭喜发财, meaning wishing you a happy and prosperous New Year. يعني حتى بالرغم من ان الماليزيين هم مؤسسين البلد واللغه الرسميه هني بسنغافوره الماليزيه، لكن الصينيين ما زالوا وهم اكثر منهم، والاسلام هني بسنغافوره تقريبا يعد يمكن 17% بس من تعداد السكان. زين اكيد تتساءلون عادل، ماليزيين، صينيين، هنود، زين شنو لغتهم؟ Singapore shook or no shook? I think it's shook. Yeah. المضحك بالموضوع ان بما انهم يعني مختلفين هني من مختلف الاعراق، عندهم لغه مخصصه يسمونها السنجلش. Let's go and makan now, okay? هذه لغه شوارع مو رسميه ولا تقريبا معترف فيها لما تكون بالعمل او بالشغل، بس مجرد بالشارع بين الناس كلهم. لكن لغه العمل عندهم هني اللي هي الرسميه English. تتوقعون شنو سبب الزحمه؟ الزحمه هني سببها بتشاينا تاون ان اغلب السكان بسنغافوره ترى صينيين، عددهم تقريبا 77% من الشعب السنغافوري. طبعا بما ان الخيارات الحلال والمطاعم محدوده في تشاينا تاون، فتقريبا جينا مشي يمكن 15 دقيقه الى مكان يسمونه ساتاي كلاب، كله في شوي وفي اماكن حلال نقدر نشتري منها وناكل منها. So this is chicken, huh? Yeah, it's chicken and the one on the right is lamb. This is the lamb. This is the lamb, yeah. The beef is on the other side. If you want to get some beef and prawns is that side. الساعة 6 بالليل هذا الشارع يتسكر ويصير مكان حق البائعين المتجولين علشان يترزقون الله، فنشوف الطاولة هذه كلها ليش شارع كامل. وصل الستاي، هذا الدياي وهذا لحم الخروف وهذا لحم البقر البيف، ثلاثة مع بعض. أنا أدري أن وايد منكم هني لما يجون سنغافورة يعانون بالأكل الحلال، فإذا حابين أسوي لكم حلقة بس مطاعم الحلال أعطونا 3000 كومنت
خلينا نشوف الناس متحمسه ولا لا عشان نسويها. اوكي مو وايد ترى 3000 كومنت. خلينا نشوف اذا متحمسين معاي راح اجد حيلي واسوي لكم حلقه خاصه حق الاكل الحلال.